ممنوع منعا كليا. تنعت مواطن مغربي المغربي على واحد الشخص، وباقي القضية ما خداتش واحد المنحة في اتجاه الحكم، وباقي هذا السيد هذا ما تحكم، وباقي هذا السيد هذا ما عرفنا واش ظالم ولا مظلوم، وتنعتو امام 8900 مغربي في بلجيكا. غنتابعك قبل ما غتوصل من المطار في بلجيكا تلقاني حاط عليك، لانني déjà رافع دعوه قضائية على المعنية بالامر المواطن المغربي. ومن هو المواطن البلجيكي؟ يصحاب لك يجي يطلع ال live عمي الحاج، صحاب لك يجي يطلع live ويقول لي اللي كاين، صحاب لك صافي كتبتي شكاية عند كاتب عمومي فاش حطيتي عند وكيل الملك صافي قضيتي حاجة. القضاء المغربي يبني الفصول على دلائل. عندك دليل؟ انا ما عندك تصاور، انا ما عندي شي حاجة اللي ملموسة، ما عنديش تصاور، عندي الملموس، عندي شي حاجة اللي ملموسة ونتواجه معاك فين ما بغيتي. وثالث حاجة، ممنوع منعا كليا على محامي دولي ان يرفع قضية تشهير في التيك توك اللي هي مبنية ومفعله في المغرب في دولة اخرى اجنبية. كترفض اصلا، لان الجمهور مغربي والمعني بالامر في.